يعني كانت لحظة سحرية بحياتي. الحالة اللي أنا كنت واصل لها، الجمهور اللي ضحك وصفق، ما بيعرفوا قديش كان أثرهم كبير على حياتي. يعني أنا قبل هذا العرض وراء ما عندي، قاعد بتركيا، ما عندي مكان روح عليه، حاسس حالي فاشل مهنيا، حاسس حالي أنا قاسي على حالي، كنت بعرف يعني كل شيء عامله بحياتي ما له طعمه، كل شيء مدري شو، ما رح تعرف تعمل شيء، أصوات كتير سلبية براسي من حالي اللي وحولي ما كانت هيك. بعدين إنه تعا جرب حلم حياتك، يعني إنه لا فيك تعمله، وفيك تعمله منيح وتضحكوا العالم، ورسائل دعم، رسائل إنه هكذا. نفس العرض تبع ال stand up comedy، اول عرضين عملتهم الناس صورت ستوريات عالم ما بعرفهم، ينشروا story ويعملوا لي tag ويقولوا فرطنا من الضحك فرطنا. هدول الناس معتبرين حالهم انه اجوا وضحكوا وانبسطوا، بس ما بيعرفوا الشغلة، الشيء اللي عملوه معي قديش كبير وقديش غير لي حياتي، وقديش هن بالضحك وبالتسقيف وبالدعم تبعهم حملوني، شالوني من قرنه كتير سيئه.